بسم الله الرحمن الرحيم فلما أن آوان المولد الكريم وهان مقدمه الشريف العظيم صار الشاؤوس والإشارات بالإشارة الأهل الأرض أجمعين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وعند ذلك عفت وأمه آمنة ملائكة والأبرار تعجبها بأجنتها عن عيون الأعيار ووقف عن يمينها ميكائيل وبين يديها جبرائيل ولهم رجل بالتصبيح والتقديس والنهله الملائكة ملك الجليل وأقبلت الهدور لأمه آمنة تبشرها بأنها من جميع المخاوف آمنة وتنوب عن فقابيل البشرية والصداعة الأبدية وأرة القمرية والطلعة المحمدية أحلى المخاض وشتت اللمو وولد النبي صلى الله عليه وسلم كأنه البدر في تمام يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم صلوات الله عليكم أشرق البدر علينا واهتفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور قط يا وجه السرور يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم صلوات الله عليكم أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وآل أنت مصباح الصدور أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم صلوات الله عليكم يا حبيبي يا محمد يا عروس الحافكين يا مؤبد يا ممجد يا إمام القبلتين يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم صلوات الله عليكم من رأى وجهك يسأل يا كريم الوالدين أولك الصافي المبرد وردنا يوما يشور وردنا يوما يشور يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم صلوات الله عليكم ما رأينا الإيس خنت بالسورة إلا إليك والأمام قد ظلت والجهر سلم لك والجهر سلم لك نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم صلوات الله عليكم